سلام البنات، سلام حبيباتي العذرات الزينات الفحلات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وتكونوا en très bonne santé. وقت ما لحقتكم ma nouvelle vidéo نرحب بكم وحده بوحده من 58 ولاية ونقول لكم يا ميت اهلا وسهلا والف مرحبا بكم في قناة بنت بلادكم عالم ابتسام. نورتوا وشرفتوا قناتي، و toujours مع العطلة الصيفية 2025، وان شاء الله نتوما تاني البنات تكونوا رحتوا للعطله وتكونوا جوزتوا les vacances شابين. حبيبات قلبي، جيتكم من دار العطلة وجيتكم بروتين بزاف شباب و grave هايل، فيه قضيان، فيه مشتريات، فيه خرجه، وفيه من كل فن شوية. نقول لكم البنات restez branchées، ما تروحوش لبعيد، la vidéo تاع اليوم بزاف هايلة. وجيت البنات وما جيتش يديا فارغين، تعرفوني toujours نجي ويديا معمرين. واليوم حبيبات قلبي جيت جبت لكم معايا bon plan. حبيبات قلبي، ليكم نتوما اللي كنتو تخليو لي في التعليقات وتقولوا لي ابتسام حابين نخدموا غير من الدار ومن التليفون، اللي كنتو تقولوا لي ابتسام منحه البطالة ما ولاش تكفينا. alors البنات جيت وجبت لكم معايا فرصة تاع عمل مع شركة جزائرية، شركة تاع ولاد وبنات بلادنا ومعترف بها من طرف الدولة، وجازت في عده حصص تلفزيونية، ونص الشعب الجزائري ونص النساء تاع الجزائر كامل راهم يخدموا فيها يا البنات ونجحوا فيها. هذه الشركة البنات اللي عطات لكم الفرصة انكم نتوما ربات البيوت انكم تخدموا غير من الدار وغير من التليفون بدون اي مستوى دراسي، معناها كنتي قارية ولا كنتي ماشي قارية تقدري تخدمي في هذه الشركة. الخدمة فيها سهلة مهله وما تتطلب لا مجهود لا والو، il suffit برك يكون عندك تليفون و connexion وانت راكي خدمتي ودخلتي دراهم وفرحتي جيبك وفرحتي ولادك وفرحتي روحك. تقدم عده دورات تكوينيه يا البنات، معناها في هذه الشركة حتضربي عصفورين بحجر، تخدمي en même temps تتعلمي وتدي ديبلوم، وتقدري بهذاك الدبلوم تقدري كيما نقولوا حنايا تروجي غير من الفيسبوك تقدري تخدمي. دوك نحكي لكم البنات على هذو الدورات اللي تقدمهم. كاين دورة محو الأمية اللي ماشي قاريين، كاين دورة الخياطة وثوب الصلاة، تقدري تخدمي ثوب الصلاة وتبيعيه غير من الفيسبوك وتدخلي به دراهم ديريه كمشروع ناجح. كاين دورة الطباعة الحرارية اللي راهي دايرة حالة يا البنات، اللي تطبعي على les t-shirts ولا على المخايد ولا هدية راهي مطلوبة، زعما وحدة عندها مزيود جديد ولا ديري لها تصويرتها ولا ما شاء الله. هذه الدورة ما كنتش رايحين تندموا عليها. كاين دورة الحلاقة، التجميل، تركيب الرموش، تركيب الأظافر، دورة الاكسسوارات التقليدية والعصرية، تولي تخدمي les accessoires هكا وتبيعيهم وتخدمي العرايس وكاع. دورة تقطير ماء الزهر، دورة العناية باليدين القدمين، دورة الكحوليات البنات الطبيعية والخلول، كاين دورة الحوسبة الذكية، دورة تشكيل الفواكه، تخدمي الفواكه الله الله يا حبيبات قلبي. كاين دورة تلوين الشعر، ال coloration تاع الشعر، تحبي تتعلمي هكا les couleurs وتولي هكا ديري في دارك وحدك la couleur لشعرك ولا لصحاباتك، ولا حتى تولي تخدمي في salon de coiffure ولا تحلي صالونك وحدك وتولي ناجحة. كاين تاني الحلويات العصرية والتقليدية، كاين صناعة الأجبان، كاين بزاف دورات يا البنات. تاع ال résine اللي راهي دايرة حالة البنات، دورة ال résine اللي يخدموا بها les plateaux miroirs، les porte-clés، les cadres، les tables gigantes، السوايع تخدمي بها كل حاجة. هذه دورة ال résine تاني راهي دايرة ضجة كبيرة البنات. واش راكم تراطيو؟ واش راكم تراطيو؟ جبت لكم خدمة حتى ليديكم وحتى لفمكم وغير من الدار برك تتعلمي en même temps. كيما انا جيت وريت لك هادو هما الدورات، انتي توريهم صحاباتك، خياتك، جيرانك، للناس اللي تعرفيهم، وانتيا دخلوا معاك ويولوا هما تاني يتعلموا en même temps يخدموا معاك يا اختي يا اختي. وانتيا دخلتي دراهم غير من التليفون برك وانتيا نجحتي. النساء اللي راهم فيها ما شاء الله راهم قائدات كبار ولاو، اللي كملت بنات كوزينتها، اللي كملت بنات دارها، اللي حققت احلامها، اللي شرات طوموبيل غير من هذه الخدمة، اللي شرات دار غير من هذه الخدمة، اللي سافرت، اللي راحت للعمرة، يعني بسم الله ما شاء الله بصحتهم ومبروك عليهم. وحنايا نسا كامل نحبوا نجتهدوا ونحبوا نخدموا ونحبوا يكونوا عندنا دراهم في جيوبنا، نخرجوا نشريو واش حبينا، تكوني مستقلة. هاكم على بالكم البنات ما نكذبوش على بعضنا، الراجل ما يجي يعطيك هذاك الدور حتى يخرجه لك من عينيك. alors حبيباتي واش راكم تستناو؟ ما تبقاو. تحت رحمة حتى واحد، اخدمي وسعي حبيبتي وتنجحي باذن الله. شوفوا حبيباتي، اللي يخاف عمره ما يافونسي للقدام. نقول لكم حبيباتي ما تخافوش، الصدموا وسعاو. ودوك نخلي لكم الرابط تاع الفيسبوك في صندوق الوصف في تعليق مثبت، تدخلوا لهذاك الرابط، روحوا لعندها قولوا لها جيناك من عند ابتسام، فهمينا اتفهمكم يا البنات، ودخلوا وخدموا وسعاو وجيبوا قوتكم حلالي غير من التليفون ومن الدار. البنات واش نزيد لكم، جبتها لكم حتى ليديكم. alors استغلوا الفرصة يا حبيبات قلبي وخدموا، كاملة رانا نخدموا فيها وكامله رانا نسترزقوا، والرزق على ربي سبحانه. ومش مليح الواحد كي يكون اناني، مش مليح الواحد كي يلقى خدمة هكا مليحة وكامل ما يفيدش بها الناس. لا لا، ماذا بينا كيما حنايا رانا نسترزقوا، الناس كامل تسترزق والرزق على ربي سبحانه. وان شاء الله حبيباتي كامل تربحوا، ونقول لكم نحبكم ونموت عليكم يا العذراء تاوعي. وما تنساوش تدخلوا للرابط لاني حنخليه لكم. sinon البنات نكملوا. sinon الزينات، صباح الطاقة الإيجابية، صباح النشاط الحيوية، صباح التسياق، الله الله، وريحة الرغاوي وريحة l'eau de javel. واش نحكي لكم، وكيما راكم تشوفوا يا اليوم نط معولة على هذيك الدار، قلت لها أرواحي هنا اليوم نقلبك تقلب. يا البنات رميت البياد نتاع المحكموني جنوني، وحكمت الصوابن والرغاوي وراني حك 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 حك. البنات رجعتها تللج، نقيتها بالشن والطبع كيما راكم تشوفوا. ومن بعد ديك يا حبيبات قلبي بعد ما كملت سيقتها كامل ونظفتها وكاع، راني رايحة نجوز ونطيب الغداء تاعي، نطيب البنات الفطور ان شاء الله. ومن بعد كنا نزيدو نهبطوا للبحر، وكان عندي هكا شوية قضيان نجوز ثاني نخملو. voilà كيما راكم تشوفوا. قولوا لي البنات محبين هكا الروتين تاع الرغاوي والزرازق، الا راكم مهتمات ان شاء الله ما بقاليش نرجع لداري ونشارك معاكم من داري واحد الروتينات يهبلوا يهبلوا يبردوا الخاطر. وتانيك حبيباتي ما بقاش على الدخول المدرسي، دوك نغمضوا عينينا نلقاو اوت خلاص. كيما عم بالكم الوقت راهو يجري، alors مليح هكا كي نبداو نديرو التحضيرات تاع الدخول المدرسي. ان شاء الله في الايامات الماجيه راني حنشارك معكم بعض التحضيرات وكامل هكا باش تكونوا مستعدين للدخول المدرسي ان شاء الله. وان شاء الله ينجحوا وليداتنا. وشتو يا البنات العام كيفاش راهو يجري بالخف، جا رمضان، جا العيد، جا العيد الكبير، جاو les vacances ورايحين يخلصوا les vacances ويبدا الدخول المدرسي. سبحان الله نغمضوا عينينا نلقاوها ديسمبر لحقت، والعام الجديد زاد دخل علينا 2026 و 2025 جات خفيف ظريف وخلاص. وهذه الخطرة البنات رمضان ان شاء الله حيجينا في فيفري، معناتها غير سكتو برك ما بقالوش رمضان. تاني باش نبداو نوجدوا الكرتون تاع رمضان 2026 ونبداو نوجدو. تسمى حنا البنات نبقاو غير مع التوجات، يعني ما نرفدوش كامل براسنا غير السكتو برك. sinon حبيباتي هنا بعد ما كملت سياقت كامل، بعد جات عاونتني ماما وكامل ونقينا كاع الدنيا وفرزناها وكامل. انا ولا غلبست البوركيني تاعي، قلت لها نهبط شوفي نعوم شوية ونعاود نطلع ندير لكم الفطور. كان مازال الحل البنات، نط بكري نتاع 7 تاع الصباح سيقت وكاع 8:30 9 كان كلشي مسيق ومنقي وكاع. ومن بعد قلت واش نقعد ندير، راهي 9:30 مازال الحال، قلت خلي نروح نعوم شوية مادام راهي البرودة هكا على صباح ربي قبل ما تطلع هذيك الشمس القاصحه، ونعاود نطلع جوايا 10:30 ولا ندير لهم الغدا، parce que هما ما يتغداوش حتى الوحدة. قولي ايا اليوم ما كانت عندي الخضرة، قلت لها غنليكيديها لهم، ندير لهم تكتوكه تاع الخضرة تاع كلش بالبيطنجال تجي والبطاطا. البنات يديروها المغربيين الاكثرية. شفت انا هذه la recette عند وحده صاحبتي مغربية، شوفوا واش ديري، ديري القرعة وديري الزروديه وديري الفلفل وديري البصل والطوماطيش وتخليهم يتقلاو très très bien. ومن بعد تضيفي لهم البطاطا مقطعه مربعات والبيطنجال مقطع مربعات، وتمرقي عليها البنات، وديري لها فلفل كحل وديري لها شوية فلفل عكري وشوية ملح، ولا كان عندك الجومبو ديري، ولا كان عندك الكركم تاني ديري لها، وتخلي هذيك الخضرة كامل تتقلى. هادو هما اللي ياكلوا لهم الخضرة. انا بناتي معلمتهم ياكلوا الخضر، البنات ياكلوا الخضر مفيدة للجسم. انا يتمرقوا ما تمرقوش بزاف تجيكم شورورو، ومن بعد تخليوهم يطيبوا. يا البنات شحال تجي بنينه، تجي عسل. انا شوفوا كيما قالت لي ماما حنا ما ناكلوش الخضرة، بصح هذه الطريقة عجبتهم، هذا الجواز طاحوا عليه، قالوا لي jamais دنيا ودين ما كلينا جواز بنين كيما هذا. ومن جهة واحدة اخرى تاني حندير لهم تكتوكه العادية تاع البصل وفلفل وطوماطيش وكاع، parce que كنت خايفة لا بابا ما يعودش ياكل لي من هذيك اللي. اللي درتها. ومن بعد شعلت عليها وخليتها تطيب. من بعد ما طابت لي، شوفوا البنات كيفاش تجي هكا مجمره. هذه تنتكل بزيت الزيتون ولا عندك المعدنوس زيد تقطعي لها المعدنوس من الفوق، هي يجيكم واحد الجواز يهبل البنات، grave بنين كيما راني نقول لكم، غير تجربوه هايل هايل. سربيت لهم وطلعوا من البحر وكانوا جيعانين، طاحوا فيه مع زيت الزيتون والخبز السخون هكاك، طاحوا فيه كل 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 كل. قالوا لي يا ابتسام واش هذه الوصفة من جبتيها؟ قلت لهم سر المهنة. والله ما ادمها نعمه علينا واحفظها من الزوال. حبيت نشكر كامل حبيبات قلبي اللي راهم يخليو لي في التعليقات كلمة طيبة، نقول لهم ان شاء الله في ميزان حسناتكم يا حبيبات قلبي، ربي يدوم هناكم ان شاء الله ويفرحكم. حنا فطرنا ومن بعد ديك جيت ندير هذيك تاع بابا اللي درتها له، parce que عبالو بلي ما يحبش ياكل لي هذاك البيضنجان وكاع، قليت له انا شوية les frites وهكذايا ودرتها له وتغدينا وتغدى. والله ما اديمها نعمه وحفظها من الزوال كما قلت لكم البنات. ومن هنا نكونوا قربنا لنهاية la vidéo. انا كملت النهار تاع اليوم l'après-midi تاعي كملتها في البحر البنات. اليوم بردت قلبي parce que مبقاليش بزاف نعاد نولي، قلت خلي يا ابتسام ا profiter وعومي واشبعي من البحر. Sinon البنات العشية ماما عاودت لنا هذاك البريوش تاعها البنين، هذاك اللي يجي بالشوكولا، ديروا هايل هايل يا البنات تاع قهوة، واش نحكي لكم ديروا بالطبع. هذه هي البنات، نقول لكم تهلاو في روحتكم وملاقاة الخير، نحبكم ونموت عليكم، واستناوني حبيبات القلب في فيديوهات قادمة. وما تنساوش تدخلوا لهذاك الرابط اللي خليته لكم في صندوق الوصف في تعليق مثبت، هكا البنات باش تستفسروا على الخدمة، وهكا باش تخدموا وتسترزقوا وتسعاو. راه جايكم رمضان، جايكم الدخول المدرسي، جايكم مناسبات، او ما تكون عندكم صريفه زايدة. هذه هي البنات، ونقول لكم سلام. وهنايا جيت وخطفت روحي ودرت لكم هكا مقتطفات كي كانت تخدم في هذاك البريوش. والله ما شفتها كيفاش دارت الوصفة، تما انا كنت لتحتها في البحر ما كنتش كامل لاتيا، هي كانت تجري جري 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 روناتو ودارتو. بصح شوفوا البنات البريوش تاعها لا يعلى عليه بزاف هايل، surtout كي تجي هكا عشية تشربي به قهوة، واش نحكي لكم ما شاء الله ما شاء الله. نحبكم ونموت عليكم، سلام البنات.